اليوم بدنا نعلمه لبيانكو كيف يفوت بقلب ال crate تاعه ويبقى جوا بلا ما يبكي. بيانكو، يلا. باللعب تاعه بنعيط له يفوت لجوا، طبعا لازم يعرف وين المدخل ليفوت لجوا. فوت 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 فوت، برافو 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 بيانكو، برافو حبيبي، برافو. هلا هو فات لحاله، عنده two toys، عنده هيدا ال cushion بيعمل صوت، وعنده هيدا للسنان. هلا بدنا هو طلع شوي، معلش ما خليه يزعل منك، نرجع نفوته لجوا مرة ثانية ويعرف حاله انه هيدا تخته وهيدا بيته. فوت حبيبي فوت، برافو برافو برافو. وانت ضلك تكون حنون معه ليفهم منك انه he's doing، عم بيعمل مزبوط. برافو حبيبي، هيدا لإلك كمان، هيدا بنفوته بتمه كرمال يتعلم انه هيدا لتمه هيك، بيك بياخدها بتمه هيك. تعال. برافو برافو برافو، هيك تعلم انه هيدا لتمه. Tá filmando eu ou cachorro? Os dois. اه هلا بنسكر، tá filmando؟ بنسكر شوي الباب، بنسكر شوي، بنخليه هو شوي لجوا جوا، وبنقول له good boy good boy، وبننطر شوي. هلا بعد شوي بدنا نفتح له ال crate وخليه يظهر. إذا بك إذا يبكي أعطيه correction. كيف ال correction؟ Correction you بتشيل الفكرة عن كلب إنه هو عم يبكي، خليه ينسى إنه عم يبكي. قولي له no. أنا شخصيا بعطي shush، بس أنت فيك تعطي الكلمة اللي أنت بتقرر على طول حياته، الكلمة اللي بدك تعيطها ليه فيها. هلا هو قاعد هادي لانه already فهم علي انه لازم يقعد هادي بقلب البيت وما يبكي وما يصرخ وما يعوي بقلب بيته لما يكون بقلب بيته. يعني هو لازم هلا شايف هون، هيدا هون ال position اللي هو نايم فيها. شفت انا كيف اعطيته correction؟ هلا صوت صغير بيعمل من تمه دغري بنعطيه correction، دغري بيفهم بسرعه انه هو غلطان. هلا هو هيدا ال position انه he's okay، هو نايم. كل ما بيكون نايم معناتها انه هو فهم مني انا شو بدي منه. اتفقنا؟ هلا عشية لما تحطوه انتو بالبيت، اذا انتو سمعتوا الصوت خلي هو مطرح قريب عليكم تقدروا تعطيه correction بلا ما تقوموا من تختكم او بلا ما تقوموا من الكرسي اللي انتو قاعدين فيها. بس اعطوه correction البعيد. اذا انتو سمعتوا انه عوى او عمل صوت او بكي او شيء. اتفقنا؟ Okay. هلا شو بدنا نعمل؟ بدنا نبعد عنه وانا من البعيد بدي اعطيه correction اذا بكي. Okay؟ هلا انا بدي ابعد عنه شوي. هلا ما بقى في حدا هون، انا بدي ابعد عنه واعطيه correction. هلا انا اعطيته دغري دغري، اعطيته biscuit treat. يعني لما قلت له ش وساكت نعطيه treat، بيفهم انه هو عمل غلط لما قوى، وهلا عمل صح لما وقف وما عم يحكي. يعني بدها تاخذ 5 دقايق. هلا هو عم بيقوي شوي، لما بيوقف القوي نعطيه cookie ليفهم مني انه ما لازم يعوي. لانه معود مع مسيو عنده، عم بيجربنا كلنا اليوم. في يجرب قد ما بده، اكثر من 5 دقايق ما بطول. Good boy. هلا ابدا 5 دقايق on my watch بساعتي، 5 دقايق. okay، بطلنا نعطيه انتباه لبيانكو، وقف البكي. شوف يعني انتو بس انطروا شوي، بدها بس طولة بال، طولة بال 5 دقايق على الساعة تكون، ما حدا يعطيه انتباه، وتو correction وبينتهي، بيخلص المشكلة القوي والبكي والبلا بلا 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 بلا، لأنه هو كان منغنج كتير من أول نهار إجا على البيت من 4 أيام. هلا خلص انتهت المشكلة. Bye. Sleep. Good boy, good boy, good boy, good boy. هلا لأنه كان good boy ونايم بقلب ال crate، بدنا نشيله بقلب ال crate كل الساعة. Okay، بنشيله كرمال يروح على الحمام، لأنه عمره بس الشهرين وهو بيحتاج يروح على الحمام كل الساعة ليصير عمره 3 أشهر ونص. Okay، شو بنعمل؟ بنفيقه من النوم. بيانكو بيانكو بيانكو. Okay، فاق من النوم. Come بيانكو. Good boy, good boy. إذا كتير بعيد الحمام، كتير بعيد عليه لأنه هو بقلب البيت وبعيد الحمام برا، بنمسكه بإيدينا. Okay، ما تخليه يمشي على الأرض، إذا مشي على الأرض بدي يعمل pipi وكاكا على الأرض، ما نخليه يمشي على الأرض، بإيدينا بناخده على جنينة.